بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. ورجعت لكم تاني خبيرة الأعشاب في ريال بقناتي صحح معلوماتك. ازيكم يا جماعة؟ إن شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة إن شاء الله رب العالمين، ودوم بأحسن حال يا رب وأهدأ بال. اليوم اخترت موضوع متعب جدا، وخاصة للناس اللي بتعاني منه الربو وما يسببه من ضيق في الشعب الهوائية. وزي ما الكل بيعرف الربو هو التهاب في المجرى التنفسي الهوائي في الجسم، ويعتبر من الأمراض التي تصاحبه أعراض ومضاعفات مختلفة، ومن الأسباب التي تؤدي للإصابة بمرض الربو الإصابة بنزلات البرد بشكل متكرر، وكذلك التعرض للهواء البارد، وده اللي ما نستهونش فيه يا جماعة على الناس اللي بتتعرض كتير في أيام البرد، والتعرض للمكيفات والمراوح تضر الجهاز التنفسي، نقص الجهاز المناعي في الجسم، التحسس من رائحة دخان الحرائق والسجائر والتدخين، وده اللي أنا قلت عنه التدخين ربنا يبعد عنكم يا رب، وده اللي يضر الرئتين ويؤدي لسرطان الرئتين عافانا الله وإياكم. وكمان عندنا التنفس المحمل بحبوب اللقاح، ده لناس بتتأذى من حساسية حبوب اللقاح، كذلك الغبار والمواد الكيميائية وأدوات النظافة المختلفة كمان دي كتير مهمة، وتلوث البيئة، كذلك الحساسية من بعض الحيوانات كفروح الحيوانات وريش الحيوانات، تعرض للانفعالات النفسية الشديدة، ودي الانفعالات اللي بتؤدي لضيق في الشعب الهوائية وتزيد المشكلة سوء الإصابة بمرض الارتجاع المريئي، تحسس الجسم من أنواع معينة من الأطعمة، التغير في الهرمونات أثناء فترة الدورة الشهرية، كذلك الإكثار من ممارسة التمارين الرياضية التي تعتمد وبشكل كبير على التنفس ومجهدة لعملية التنفس. وعند الإصابة بمرض الربو يصاب الشخص بتلك الأعراض التي تضر الرئتين والتي تؤدي لضيق في التنفس أثناء النوم، كذلك الضيق في التنفس عند بذل أقل مجهود، ومع خشخشة عند التنفس يصاحبها السعال الشديد، سعال الجاف، والإحساس بألم وانقباضات في الصدر، كذلك ألم في الحلق، والشعور بالوهن الشديد والتعب والتشنج في عضلات الرقبة. وهقول لكم دلوقتي علاجات إن شاء الله بتستفيدوا عليها لعلاج مرض الربو. ده بداية هذكر القرنفل، ويعرف باسم عود النوار أو العويد المسمار، وده يساهم في تنظيف الصدر والحلق من البلغم المصاحب للسعال والزكام. ويمكن أخذ مغلي القرنفل كوب صغير مرة في اليوم، لكن أنا بفضل طريقة إن شاء الله تكون هي الأفضل والشفاء التام بإذن الله رب العالمين. يمكن عمل منقوع بشكل يومي من القرنفل، ويؤخذ منه معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم بعد ساعة من تناول وجبة الطعام، وده حيتم استخدامه عند اللزوم وبحالة تعب من أزمة الربو. وده أنا بفضل استخدامه كعلاج المضاد الحيوي والأنتيبيوتيك، وده لوقاية الجسم من المحاذير والأضرار التي قد يسببها الإكثار والإفراط في استخدام القرنفل، وده لأن استخدام القرنفل بكثرة يؤدي للغثيان، وممكن يؤدي لضيق تنفس أو التهاب حلق. ده اللي أنا بركز عليه في جميع الأعشاب. التوازن يا جماعة، التوازن ده مهم جدا جدا. الملح لو انت زدتيه على الطعام ده حيؤدي لإفساد الطعام، حيؤدي للمشاكل الصحية المختلفة. وكمان هقول لكم على بذور حبة البركة، دي بذور حبة البركة يطلق عليها في السودان الكمون الأسود، وكذلك في مناطق أخرى يطلق عليها الكمون الهندي والكراوية السوداء، ودي البذور المباركة. الحبة السوداء اللي ذكرها الرسول عليه الصلاة والسلام، فهي تساعد في إعادة سرعة تدفق الهواء عبر الرئتين إلى معدلها الطبيعي، ويعمل على فتح الممرات الهوائية. يستخدم الحبة السوداء بنقعها في ماء مغلي، وتشرب كوب صغير مرتين، صغير خالص يا جماعة، ده أنا بفضل الحاجات دي مرتين في اليوم، ويفضل بعد الأكل بساعة. وده كمان تستخدم الحبة السوداء عند الاحتياج لها والشعور بنوبة الربو أو بأي مشاكل أخرى عند استخدامها في أي استخدام، ولكن مراعاة أن تناول الحبة السوداء تعمل على انخفاض الضغط لأي شخص يعاني من انخفاض ضغط الدم،
وده كذلك تقلل من مستويات السكر في الدم، وده للأشخاص المصابون بداء السكري. مراقبة مستويات السكر إذا تم استخدامها، وعدم استخدام الحبة السوداء للسيدات الحوامل لأنها قد تؤثر في تقلصات الرحم، وكذلك تتعارض سلبا مع الأشخاص الذين يخضعون لجرعات العلاج الكيميائي والإشعاع. ربنا يشفيهم جميعا يا رب. كمان عندنا أوراق الزعتر البري الخضراء. ده الزعتر يعتبر مضاد للفطريات والميكروبات ومضاد للأكسدة، ويعالج الكحة والصداع، ولكن يعتبر الزعتر غير آمن لمرضى ضغط الدم المرتفع، فيجب الابتعاد عن تناول مشروب الزعتر لمن يعاني من ارتفاع ضغط الدم، وده كمان لمن يعاني من انخفاض مستوى هرمون الغدة الدرقية. كذلك تجنب الزعتر أثناء الحمل والرضاعة، وده يفضل عدم الإفراط في تناول الزعتر، ويكفي تناول كوب واحد مرة في اليوم. عندنا كمان عشبة البردقوش أو المردقوش، وده لمرضى الربو. يمكن تناول كوب من مغلي البردقوش ولمدة شهرين متتاليين بجانب أدوية الربو. ده بيعمل على تحسين وظائف الرئتين لمرضى الربو، حيث أن البردقوش ذو فائدة كبيرة في التخفيف من الاحتقان الذي يسببه العدوى الفيروسية والبرد كاحتقان الأنف والرئة والشعب الهوائية. كذلك يستخدم لعلاج السعال، ده ذو فائدة عالية. ويعمل البردقوش على إزالة السموم من الجسم وتخفيف الحمى، ده في حالة الحمى، والمحافظة على صحة المعدة والجهاز الهضمي، ويعمل على مكافحة الفيروسات وعلاج اضطرابات الدورة الشهرية، وعلاجا فعالا في حالات متلازمة تكيس المبايض. ولكن مراعاة التالي في البردقوش، ده بيعمل على خفض مستوى السكر، وده للناس اللي بتعاني من انخفاض في مستوى السكر بالدم، وكذلك يعمل على تقليل ضربات القلب لكل من يعاني من انخفاض في معدل ضربات القلب. وده أنصح بكوب واحد في الوضع الطبيعي، غير اللي أنا ذكرته لمرضى الربو. يمكن تناول الكوب واحد كل يوم في حالة السعال أو في حالات مختلفة، وده يعتبر البردقوش كعلاج المضاد الحيوي، يمكن استخدامه عند اللزوم، وإن شاء الله يكون في شفاء الكامل بإذن الله. عندنا كمان الزنجبيل، ده يساعد في علاج ضيق التنفس لاحتوائه على مواد طبيعية تعمل على تهدئة التحسس الناتج عن الربو. ويمكن تناول الزنجبيل مرة يوميا ومحلى بالعسل، أو تناول تمرة أو 3 تمرات كتحلية طبيعية. ويمكن أخذ الزنجبيل مع القرفة العيدان، ويستخدم كالتالي: وضع نصف معلقة من الزنجبيل المطحون ونغلي القرفة العيدان، ثم يضاف مغلي القرفة إلى الزنجبيل المطحون دون غلي المكونين منعا للتأكسد. ويمكن أخذ هذا المشروب قبل النوم، يساعد على تخفيف نوبات الربو الليلية، وكذلك يهدئ الأعصاب ويعمل على إنقاص الوزن. عندنا كمان بذور الحلبة، دي بتحتوي على نسبة من البروتينات والنشويات والزيوت المغذية للجسم، ولها قدرة هائلة على طرد البلغم وعلاج السعال. ويمكن أخذ كوب من المغلي بذور الحلبة محلى بالعسل كل يوم، وده مع أكل بذور الحلبة مع القليل من العسل، ده له فائدة رائعة جدا. واللي مرضى الربو، مراعاة التالي: الأنيميا، فقر الدم، ومشاكل القلب، وضعف عضلة القلب. فهذه المشاكل الصحية دي اللي أنا قلتها بالسابق، في المشاكل الصحية التي تؤدي لنقص الأكسجين في الدم، وده اللي حيسبب مشاكل صحية أكثر لمرضى الربو وزيادة الشكوى من ضيق التنفس. وده يمكنكم الرجوع للفيديو اللي أنا نزلته بهذا الخصوص، زيادة الأكسجين في الدم، ده للاستفادة، وأنا حترك لكم الرابط أسفل الفيديو. ولكن أنا بأكد على الجميع، كل عشبة لها استفادة ولها فوائد رائعة جدا، لكن لو تم استخدامها بطريقة صحيحة وصحية لعدم الضرر من هذه العشبة.
ومع دعواتي دوما لكم بالصحة والسلامة والعافية والشفاء من جميع الأمراض، وبتمنى لكم الاستفادة من قناتي، وفضلا وليس أمرا الاشتراك بقناتي وتفعيل زر الجرس. بحبكم كتير كتير.